شوف الفيديو ده كده. ده واحد اهوت ماشي بكيسين لبن، كيس واقع اهوت على الارض وكيس تاني اتفضل في ايده. خلاص هيعمل ايه؟ خد الكيس اللي اتفضل في ايده وهيمشي. شوف بقى اللبن وقع ازاي ورايح فين. ايوه شوف الخط بتاع اللبن اللي وقع ورا، شوف واقع فين وواقع لمين. شفت ايه اللي طلع من تحت العربيه؟ رايح لرزقها، ده رزقها. الراجل خد رزقه ومشي، وده رزق القطه اللي ربنا سبحانه وتعالى بعته لها. يا سلام، هتلاقي الراجل دوت ماشي بالكيسين اللبن مثلا بقاله يجي نص ساعه، ويجي عند الحته دهيت ويقع منه كيس عشان رايح لرزق القطه اللي قدامك دي. متهيالي بعد ما شفت الفيديو ده مش هتخاف تاني على رزقك. استنى، رايح فين؟ اسمع بقى القصه ديت اللي بعتها لي احد المتابعين عشان اكد لك ان انت ما تخافش تاني ابدا على رزقك. احد المتابعين يوم الوقفه بتاع رمضان اللي فات كان بعت لي القصه اللي حصلت معاه، بيقول لي الموقف لسه حاصل معايا حالا وبعته لي، فانا حبيت اعرضه وكنت شايف الفيديو المناسب فحبيت اعرض قصته دلوقتي. صلي كده على سيدنا الحبيب واسمع يا سيدي. بيقول انا راجل نقاش صنايعي، يعني بيدهن الشقق. بيقول الايام اللي فاتت كانت الدنيا في رمضان بص ما كانش فيه، لحد ما شهر رمضان خلص وتقريبا خلصت كل الفلوس اللي معايا. بيقسم لي بالله انه ما كان معاه في جيبه وفي البيت كله الا 20 جنيه يوم الوقفه. بيقول انا كنت قاعد حزين، ما كنتش عارف اعمل ايه، العيد صبح بكره. طب ولادي لما يجوا يطلبوا مني ويقولوا لي العيديه يا بابا، قعدت ادعي ربنا واقول يا رب ما تكسر بخاطري قدام عيالي. المهم كنت خلاص اتخنقت واتضايقت، والساعه 11 بالليل او الساعه 10 خدت بعض وطلعت اتمشى. وانا ماشي كده مفيش في جيبي ولا في البيت كله الا ال 20 جنيه اللي معايا، ماشي مخنوق كده وقاعد كده بص لربنا كده وكاني كده يا رب يا رب ارزقني وابعت لي. بيقول وقفني واحد كده باين عليه ان هو يعني ايه على قد حاله، لقيته بيقول لي يا ابني حاجه لله عشان انا بس ما فطرتش على لحم بطني. انا ساعتها كنت مخنوق وقلت له يا عم ده انا عايز انا اللي يدي لي حاجه لله، وسبته ومشيت. ورجعت فكرت في الفيديوهات اللي انت بتعملها، هو بيوجه لنا الرساله ان ربنا سبحانه وتعالى لما يجبر بخاطر حد، الانسان يجبر بخاطر حد ربنا سبحانه وتعالى يجبر بخاطره. بيقول جت في دماغي القصص اللي كنت بسمعها ليك، ورجعت تاني للراجل طلعت ال 20 جنيه من جيبي وقلت له خد يا حاج خد، وقمت قايل كده في سر بيني وبين ربنا يا رب انا جبرت بخاطره واديته ال 20 جنيه اللي حيلته واللي في البيت كله، اجبر بخاطري يا رب وما تكسرنيش قدام عيالي، وعدي اليوم ده على خير. وفعلا لاحظت ان الراجل خد ال 20 جنيه وراح كشك قريب كده من المكان اللي كنت بتمشى فيه، جاب له قرصتين وقعد ياكلهم. ساعتها انا اتبسطت فعلا من جواي، اتبسطت ان انا ساعدته لوجه الله وان هو فعلا كان محتاج المساعده. وساعتها بقى مشيت وانا فرحان من ناحيه وزعلان من ناحيه وحامل الهم من ناحيه، وفي الناحيه الثالثه قاعد اقول يا رب يا رب اجبر بخاطري، يا رب ارزقني يا رب. روحت البيت بيقسم بالله ان هو يا دوب على الساعه 12 كده لقى واحد صاحبه بيرن عليه وبيقول له انزل لي حالا عشان في شقه هتعملها نقاشه بعد العيد، عريس هيتجوز بعد العيد ولازم تنزل النهارده تكتب المون لابو العريس وتاخد عربون عشان تبدا شغل تاني يوم العيد في الشقه دي. بيقول انا ما كنتش مصدق نفسي من الكلام اللي انا قاعد اسمعه، وفعلا خدت بعض ورحت قابلت صاحبي وشفت الشقه، عملت المقايسه وقلت للراجل ابو العريس ان انا ان شاء الله هبدا فيها تاني يوم العيد. ادالي يومها عربون 2000 جنيه. انا خدت ال 2000 جنيه وما كنتش مصدق نفسي اقسم بالله، خدت ال 2000 جنيه وانا ماشي وبقول يا سلام، يعني انا جبرت بخاطر الراجل ودعيت ربنا سبحانه وتعالى يجبر بخاطري كده في الثانيه دي وما يكسرنيش ابدا قدام عيالي. قعدت اقول الف حمد وشكر ليك يا رب، وساعتها عرفت ان ربنا سبحانه وتعالى بيدبر امور العبد بطريقه عجيبه، طريقه كده تخليك في حاله ذهول والله. يعني انت بعد ما شفت الفيديو الاولاني وبعد ما سمعت قصه حقيقيه ومتابع من متابعين الصفحه، اوعى تحمل ابدا هم رزقك، رزقك ده على ربنا سبحانه وتعالى. الرزق نوعين، الرزق اللي بيجي لك على قد ضعفك وده رحمه من عند ربنا، يعني لو انت قاعد في البيت لا حول لك ولا قوه هتلاقي ربنا سبحانه وتعالى بيبعت لك رزقك. الرزق اللي ربنا بيبعته لك ده هو رحمه من عنده. اما بقى الرزق الثاني اللي هو عدل من عند ربنا بيجي لك على قد سعيك وعلى قد جريك. الشاب بيقول على شهر رمضان خلص كنت خلصت الفلوس، دعا ربنا جبر بخاطر واحد كان بيسمع للقصص وكان معتقد ان هي مش حقيقيه لحد ما حصلت قدامه وحصلت له هو. بيقول والله العظيم من يومها اللي يقول لي حاجه لله بطلع وبدله على طول، وربنا سبحانه وتعالى وسع عليه وبقى بيجي لي شغل كتير جدا. هو ده يا جماعه جبر الخواطر والرزق بتاع ربنا سبحانه وتعالى. شفت الراجل بتاع اللبن ماشي بالكيسين، ممكن يكون ماشي بيهم بقاله 10 دقايق ويجي عند القطه اللي
نايمه تحت العربيه كيس يقع عشان اللبن يروح لها وتشرب، وده رزقها. فاوعى ابدا تخاف على رزقك طالما لنا رب اسمه الرحمن الرحيم الرزاق. اوعى تخاف على رزقك. يا ريت يا جماعه ما تسيبش الفيديو ده الا بكومنت حلو كده تقول فيه سبحان الله وتحمد ربنا سبحانه وتعالى وتصلي على سيدنا الحبيب، واعمل شير ولايك للقصه ده يمكن غيرك يشوفها وقلبه يطمن وتبقى انت كمان ساهمت في فعل الخير. واشوفك في فيديو جديد.